السلام عليكم. السلام ورحمة الله. عمر واش راك؟ والله الحمد لله خويا الماس. ça va. ça va لاباس. واش نسقيك عمر نافري بوي واش نسقيلك؟ يا خو عمر، يا خو عمر اسم ديالي واللي عطاه لي بابا ويما، فاهم. اما نافري بوي يا خو اسم artistique. و نافري c'est quoi قبل؟ نافري حب يقول Nord Africain، يعني ال politique تاع الالمان تعايرنا به، ماشي question تعايرنا به تاع حنايا ماشي ملاح، mais هما des racismes يا خو، فاهم. كاين racisme. كاين racisme، العرب يعيطوا لهم اغابه، الاكراد يعطوهم كودن، وحنا Nord Africain ما على بالناش بلي لا عرب ولا امازيغ ولا بربر. تسمى عشت في المانيا؟ اه في المانيا. فيزا طلعت؟ لا خو، جبت فيزا تاع الترك. حرقت؟ حرقت ياه، مشيت البلقان يا. احكي لنا هاد الحكايات نحبهم معنا. اخو انا كانسان jeune في عمري 19 سنة، 19 سنة قريب 20 يا خو، شفت باللي ما كاين والو في البلاد، ما ندير ديبلوم، ما تقرا، ما كاين حتى راح نخدم parking يا. كنت parking؟ اه نخدم parking. درت stage hôtellerie spécialité cuisine gastronomie orientale في اوتيل 5 étoiles خو، اللي هو في حومتي l'Oasis. بصح ما كاش خدمة خو، فاهم. قبلها تاني قبل ما ندير stage تاني كنت parking يا، و naviguer في المناسبات، رمضان محشاشه، المولود محارق. تسمى كاي jeune. كاي jeune يا خو. ما كملتش قرايتك انت؟ ما كملتش، خرجت quatrième année. sixième خرجت؟ ما جبتش ال BEM خطره، deuxième عاودت ما جبتوش، حبست. حبست. كيفاش جاتك ال décision هذه باش تخرج من البلاد؟ la décision هذه جات ملي كان في عمري 17 سنة، فاهم، 16 سنة تخدم لي الغربة في راسي، فاهم، parce que عمومي عاشوا تم، خوالي عاشوا تم، جيراننا، انا ولاد quartier populaire. تسمى l'entourage. l'entourage ياثر فيك، لازم تروح تسمع وليد حومتك راح l'Europe، فاهم. تقاوريه تزوج، خدم كوارطو، فرح والديه، شرا لهم هكذا دي، فاهم، بزاف صوالح. تسمع من جهة واحدة اخرى وليد حومتك راح l'Europe او جانكا او صرالو، فاهم، راح في طريق معوجة، فاهمني، او ضرب 10 سنين ما حكاش مع دارهم، بزاف صوالح انت تميز خو. ومن بعد واش درت عمر فهمنا؟ انا كنت قلت لك مور stage كنت نخدم parking naviguer مع ولاد حومه، فاهم، كل يوم شكون دالتو يخدم، شنو هادي مشاكل. ومن بعد هاتيك جا المولود يا اخو، قال استغفر الله يا ربي، رمضان الصيف 2015، قلت نخدم محشاشه، عارف شوا من في الليل، قلب اللوز، les tartes تخدمهم العجوز، les crêpes، naviguer نروح في بوطي، فاهم. بعد ما صدقتليش يا خو بوطي، نركب واحد البلاصة ما صدقتليش. ومن بعد هاتيك استريحت شوية، زاد الدراهم اللي نافيغيتهم تاع لازم ما كاش مدخول، لازم تصرف، فاهم. صرفتهم من الناس. جا المولود كانت عندي تقرقيبه مولود، انا ماشي naviguer، فاهم، حلال. نافيغيت في المولود، حليت الطابله وما لقيتو كانت مزيره يا خو، اقسم بالله يا المو كنت نخدم ومورايا قرعه essence يا خو، بها مور طابله تاع المحارة. كيما انا كيما كاع الناس ما حبيتش ياخذ دراهم كيما نقولوا حنا منافيغيهم، ياخذ واش عندك، يجوا الدولة يسيسيوك، وكانوا يسيسيو بزاف يا هذيك الضربة يا خو، ربي مكتب لك هذاك النصيبه، فهمني. سما malgré tout تجي الدولة يجي اللي يجي ما حش ينحي لك الخبز هذيك اللي مكتبها لك ربي يا خو. سما ربحت يا خو، خدمت، راك فاهم، خدمت. جاو الدولة شحال من خطره يسيزوني، نهضر معاهم بلسان الحلو يا خو، قلت له يا الا استحكمتني مول المولود هنايا يا خو، دير اخو الدين يدفعني. كيما كان الحال خلاوني خدمت، ربي كتب لي هذاك النصيب، فيت فيها مصروفه الشابة، فاهم، 18 حجره يا خو. رحت الدار قلت العجوز انا زعما بهاد الدراهم انا يسموني نحرق، قلت لي وين؟ تاع الترك تسمى فيزا، فاهم. واليمات كي تسمع فيزا واش تقول لك؟ تقول لك بلا رايح مسكين طيارة، فهمني، ما بلاش واش كاين يا. ومن بعد هاتيك موراها بواحد الشهر اورغانيزيت الحالة، جابولي نافيغيت واحد قال لي نجيب لك كارت، نجيب لك فيزا تاع الترك ب 800، الله يربح. عطيتو passeport، passeport كان واجد بالوكان déjà علقها الكدير. 3 ايام جاب لي فيزا، كانت شغل électronique يا ما تروحش تبصم، هذاك الوقت 800,000. ومن بعد 3 ايام جاب لي الفيزا يا، كانوا مريحين معايا ولاد حومتي، جاب لي passeport قال لي هاك، فتحت الفيزا تاع الترك حشينا يا. قلت له ولاد حومتي شكون عنده ال courage يجيبكم على 3 ايام نستناكم ونروح، واحد ما حب يا. هذيك بنت هذيك الليلة غدوه من داك، فاهم؟ هذيك الليلة صارحت العجوز، فاهم؟ جابوا لي فيزا، قالت لي ربي معاك ان شاء الله وليدي، روح وندعو لك بالخير وامورك ان شاء الله مفتوحة وقبلك مفتوحة يا. ومن بعد غدوه من الشيخ كنت مازال ما قتلوش يعني، فاهم؟ يا غدوه من داك الصباح كنت حايب، غدوه من داك الصباح شريت البي، رحت حففت شريت بيشه تاع مطار، تعرف كيما كاع الناس اللي تخدم هذه الخدمة. ورحت يا خو، رحت للشيخ، قلت له الشيخ انا شريت بياش، هاي لي فيزا، راني رايح. كيفاش من صبر الصيف من، قلت له يا شيخ لا، كان زمان شتا خو، le 24 جونفي نشفى لا شريت البي انا، واحد النهار اللي حركت فيه انا خرجت فيه من هواري le 24 جونفي 2016، الشتا والبرد وما صارت شغل الدار يا خو، باللي كاين بر تمشي وفي بزاف شغل عراقيل، بزاف صوالح اللي ماشي n'importe واحد اللي يقدر لها. يا اخو لحقت للترك، من الترك بت ليلة في اوتيل، ومن بعد هذيك رحت عند الناس اللي حرقوا يا. كانت الضربة هذيك تحرق بالم، البالم بالتركيه والاكراد يقولوا له بالم، وهي بوطي، فاهم؟ تاع الجلد تاع les pompiers كيما هذوك الحمار. تما تلحق تما وتحرق بوطي. تحرق تما، تلحق تما. لحقت انا حبطت في اتاتورك يا في اسطنبول le 24 جونفي على 11:30 تاع الليل. حكمت هذوك الطاكسيات راهم يدوا الاكساراي، الاكساراي جاية في اسطنبول، وهي كيما نقولوا حنايا الحومه اللي معروفة كاع تاع الحراقه تاعنا وين يتلاقاو في اسطنبول، اكساراي. اكساراي تلاقيت بالسيد داني بيت في l'hôtel 20 اورو، كانوا خلصوا بال euro تما، يعني normalement ليرة، بصح السيد خلص علينا 20 اورو، فاهم؟ ومن بعد هذيك غدوه من ذاك الصباح تلاقيت بالحراق يا خو، قال لي تضرب، شنو ضرب؟ قال لي ضرب من ازمير يا خو، البر البحر ضرب من ازمير، ما ضربش من ايدرنا ولا، فاهم؟ اخويا 15 خطره كل ما نروحو نضربو يطيحون. 15 خطره واش حب يقول؟ 15 خطره، الخطرة الاولى حكموك طيحوك، تروح تخلص gendarme 25 ليرة، نحكي لك في 2016 في جونفي كنا نخلصوا 25 ليرة، يطلقوك شغل procès يا، يطلقك الحراق هذاك يعاود يديك معاك انت والنفارات، نفارات يا خو واش نحكي لك، اكراد، سوريين، عراق، افغان، تاوعنا بزاف يا خو. المهم من اسطنبول لازمير كان 12 ساعة خو بر، فاهم؟ في ال car ولا في ال fourgon ماستر اللي هم مشارجينك فيه كل يوم وين راك خو، ضربت منا يعيط لك حراق واحد اخر يقول لك يا خو زيد تروح لديدم، هادو كاع في ازمير، في ديدم بعد عاود تولي الازمير، ازمير كان واحد البلاصة في ازمير اسمها بصمانه، هي البلاصة اللي محروقة كاع تاع غير la mafia خو، تراك واكراد تما. المهم كان jour يا خو ضربتها في الترك انا وانا نسير، ومن بعد هذيك quinzième fois خو صدقه، فاهم؟ بوطي بحر في السوايع، دخلت بوطي السوايع، تركب دراع يا خو، اش كي تلحق للشط باش تركب وتقول له لا لا غاشي، تركب دراع خو، الاكراد يتيرو في السماء، تركب خو بالسيف عليك. oui كاين اللي يتيريو عليهم سكارو، ماشي يتيري عليك، ما تيريش عليك، تيري في السماء يا خو، شغل يخلعك هكذا، يخلعوا عليك السوارة. ومن بعد خرجت في la Grèce. خرجت في لا لا، خرجت في جزيرة اسمها ميتيليني، هي جزيرة ميتيليني تبع la Grèce، بعيدة 12 ساعة على أثينا، فاهم؟ بعيدة 12 ساعة على أثينا. من ميتيليني، فاهم؟ ميتيليني لازم يا خويا تكون سوري، يا تكون أفغاني، يا تكون عراقي باش تخرج، باش يعطوك خرطية خو تركب بها في البابور تهبط لأثينا، ولا بالك بهذيك الخرطية تسهل عليك تدوق l'Allemagne direct، فاهم؟ وصح جزائري تونسي مغربي ما عندكش انت حق اللجوء في بلادك، بلادك ما عندهاش حرب خو، فاهم؟ اسمها صعيبة، لازم تطيح سوري ولا تحلبولك يدوك ال camp مغلوق، فاهم؟ حتى تكره دير retour للترك ولا دير retour للبلاد. يا خويا في ميتيليني ما عنديش يا خو خرطيه، ما عندي دراهم، ما فاهم؟ على باليش بلي هكذاك انا قلت بالك دوك تلحق، فاهم؟ مع واحد فاميليا سواره هما ديروا لي طريق، فاهم؟ داروا لي طريق يا خو، حصلت حوس تاوعنا، فاهم؟ تاوعنا partout تلقاه يا خو. واش عمر؟ لا مقدونيا ولا بلادكم يا مقدونيا ولا بلادكم في الخلا، ها هذا ونقطع في الخلا. الحمد لله قطعنا الحداده وبقدرة ربي سبحانه. الحمد لله. راه اليونان، راه اليونان هايلي. الملاحة انت عمري toujours favori يلي قلبي هواك، هاد la partie ان شاء الله victoire. Partout تلقاهم، باش تشوف بلي الدنيا صغيره، قد ما تبعد قد ما وين تروح، فاهم؟ نقول لك انسان تلاقى بالانسان جوج خطرات في الحياه، يعني كان مثل بالالمانيه يقول لك يعني man sieht sich zweimal im Leben، فاهم؟ يعني الانسان يشوف خوه جوج خطرات في الحياة هذه، فاهمني؟ هكذا وين نتلاقى بولاد حومتي يا خو، قراو معايا، ولاد وادو شايح وواحد ولد باجاره، لقيتهم اخو في الجزيرة هذيك يخدموا في خرطيات. سبحان الله خو، تلقى ديرها انت في جزيرة في اليونان، فاهم؟ تلاقى مع وليد حومتك قرا معاك خو، ما كانش من هادي، فاهم؟ سبحان الله، باش تشوف بلي الدنيا صغيرة خو، فاهم؟ تسمى شغل انسان غير ما يديرش العيب في حياته، غير ما كان شغل يخسر، غير يديرها مليحة يلقاها مليحه. يا لقيت بهم قالوا لي ريح تنافيقي معانا، دير تشيبا وتروح. قلت لهم لا لا يا اخو، انا عندي طريقه داري يا اخو، شغل اعطيني خرطيه، خدم naviguer خرطيه، تحب نخلصك في البلاد نخلصك ماشي مش. قال لك لا لا يا اخو، من عندنا صاحبنا يا اخو، وخونا بدرو الله يذكره بالخير، وخونا ايمن ثاني، هادو هما يا اخو تلاقيت بهم في اليونان في ميتيليني في الجزائر. ومن بعد كملت؟ ركبت، عطاوني خرطيه ركبت فيها في البابور عادي، فاهم؟ عادي بابور، شريت ticket الخرطية هذيك، بصح لازم تجوز هذيك الخرطية، شغل كيما حنا نقولوا شغل واحد الورقة تمشي بها، فاهم؟ شغل التامنين وكلش، فاهم؟ مني براكي وبدولة بريزيدون في الالمان يقولوا لها شغل كاين واحد الورقة يقولوا له Ausweis، فاهم؟ الناس اللي دايرة اللجوء. يا خو هبط في 12 ساعة اتينا، اتينا 7 تاع الصباح لحقت يا خو، 11 تبدا تشوف l'Europe صاحبي يا خو، ماشي كيما في ميديليني ولا في الطور، تشوف l'Europe ديال الضواوي منها. هبطنا يا خو، كاين 7 محطات من ال port حتى الامونيا، هذه امونيا يا بلا كي تكون حران لازم تقصد بلايص غير المحروقين يا خو، فاهمني؟ تقصد بلايص اللي فيهم تاوعنا، وين يقدروا يعاونوك، وين تقدروا تلقى حراق، وين تلقى الناس كيما انت تضربك، فاهم يا parce que حراق تخلص تقام لك بزاف يا سمع عليك نتايا وعلى GPS الا كاين ولا على تليفون الا كاين maps. 200 200 200. بدات هو الصباط، هو كان الصباط كبير. راهم يبيعوا له، راهم ينافيقيو تاعنا وانتيك، الحمد لله. هما الوقت راح نصوتي لك واحد 9 دول صربيا، راح نصوتيهم كاع. راح نلحقوا كي لحقت انت لالمان، راك لحقت لالمان كدا premier jour تاعك بديت تعرف العقلية اللي تدور في الالمان. الغربة هادي تستاهل تروح لها يا خو، هادي تولي كيما نقولوا حتجرجر والديك، الحاجة الاولى يا خو، فهمني؟ هاد الغربة بلا تستاهل ولا لا لا يا خو، 50 50 50 50 50 50 يا ما نقدرش نقول 50 50. واش عطات لك الغربة واش نحات لك الغربة؟ حبيت نعرف يا خو. الغربة فاهم، الغربة تعطي لك بزاف، تعطيك بزاف صوالح، تكبر في راسك، تعاشر الناس، ترفد عقلية، تكحل لك قلبك. تكحل لا لا والله غير يقول لك الغربة تبيض الوجه وتكحل القلب، ما كاش منها اخو، الانسان ما يتبدلش، الوقت هو اللي يتبدل، حنا نكبروا يعني. بصح الانسان ما يقدرش يتبدل، انت كانسان يقول لك الايام تكشف الانسان على حقيقته، jamais تبدلوا، jamais. الغربة تنحي لك صغرك، تنحي لك صغرك خو، تشيب وانت صغير، تجري مور الدنيا خو، ما تاكلش، ما تروحش تنافيقي، ما تاكلش، ما تروحش تنافيقي، ما تخلصش كراك، بات برا. هذه الغربة الصوالح اللي فيها اللي لازم اللي ترجعك راجل يا اخو، ترجعك راجل، ترجعك درقاس، ترجعك مرحي، تعاشر بزاف ناس، ولا تستاهل ولا ما تستاهلش. هذيك الانس هذيك هذا السؤال شغل تسقسيني الى الغربة مليحة ولا ماشي مليحة، فهمت؟ هذا قلت لك شغل 50 50، الانسان يروح يعيشها خير. لو كان ريحت في البلاد ال période هذه كاع تقدر دير واش؟ Non ما تقدرش، impossible impossible. راني مجرجر في الحبس يا اخو، من الاخر non ما كاش يا انت jeune مرحي، تعرف باللي انت حقك ماشي هنايا في البلاد، على بالك باللي انت يا انسان وليد هاد البلاد بصح عايش محقور، عايش تنوض صباح يا تنوض صباح يا اخو تروح تخدم parking، شنو هاد المعيشة؟ مسالة شنو؟ هذه معيشة ولا تخلط على جال زوج دورو باش تشري هذاك الوقت باش تشري في ان. واش راك داير دوك في الالمان عمر؟ باك هضرنا عفايس بالك دوكا غير ال côté triste ما parce que حبينا ولا كرهنا. l'Algérie انا نشوف فيها découvrir فيها عفسه تخليك هي décider، تخليك بين شغل تقردي والديك ولا تروح تشوف حياتك وتريسكي بوالديك. يا خو l'Algérie تخليك تروح تريسكي تخلي والديك، parce que علاش؟ كي تجي تخمم دوك تقول بلي انا لا انا دخلت في الدار ومانيش حايب نروح على جال يما باش ما نجرجرهاش وعلى جال بابا، ومن بعد ياتيك انت دير مشكل اللي تولي فيه 7 سنين حبس بعيد الشر ولا 5 سنين حبس بعيد الشر وتولي تجرجر فيهم كل سمانه برا. je préfère نروح l'Europe يا نعيشها في اوروبا، نعيشها وحدي، même كي نحكي مع يما نكذب عليها نقول لها يما باش ما نحيرهاش، قال انا راني مليح الحمد لله يما ما تكسريش راسك ويفرج ربي ويفرج ربي. ودوك واش راك داير فيها في الالمان؟ الحمد لله يا خو دوك راني دخلت راني في الالمان ضربت فيها 7 سنين، قريت اللغة، حفظت اللغة، قريت اللغة تما شغل تعرضت شوية لل racisme تما. باينة خو باينة surtout اليامات الاولين يا خو، اليامات الاولين كنت كاع والو. المانيا تعلمتها في الطريق، انا داخل الالمان تعلمت نحسب 1 2 3 حسابات 1 2 3 4. وكيفاش حتى خيرت الالمان؟ ما خيرتش بلاد؟ يا خو كنت حابب ندخل للطليان، فاهم، حابب ندخل للطليان، صرا لي مشكل في l'Autriche مع واحد مغربي، صرا لي معاه مشكل اللي عرفته مغربي، صرا لي معاه مشكل، كنا رايحين للطليان دار خوه في طورينو بلاصة اسمها بورتو بالاس، فرقنا في انزبروخ يا فرقنا في انزبروخ دخلت للالمان، دخلت على منشن، دخلت على منشن. وكيفاش تما من بعد واش درت فيها؟ بعد تما طيحت 16 سنة، طيح mineur يا خو، طحت mineur باش ندخل ندير stage تسيني في بالون في équipe، شغل ديسيديت شغل les choses اللي انا علاش طلعت l'Europe، علاش طلعت يا انا ما طلعتش انا باش نعاود نرودوبلي، طلعت باش ندير انا but في حياتي، هذاك ال but اللي يعني دايرو يعني ich will ihn erreichen، يعني لازم نلحق له mein Ziel، الهدف ديالي لازم نلحق له. وشنو نرتب اموري، واش لازم ندخل ندير stage، ندير stage، دخلت كوزينه باش نعاود نكمل الدبلوم تاعي اللي درتو هنا في البلاد. وبعد هذيك شهرين ما عجبتنيش يا خو، ما نكذبش عليك ما عجبتنيش نعيش mineur، خاطش معيش mineur تما شغل يربطوك تاع الصح، شغل تدخل على 10 بزاف صوالح، تروح باش دير الجوع تعبز، ما حنا ما كناش حابين هذا الشيء، انا ما طلعتش باش ندير اللجوء يعني. ومن بعد كيفاش؟ ومن بعد خرجت برا كارطه مدرحه ويونافا، ودرت كارطه مدرحه تكري في الكحل، تتعلم ترفد شوية لغة، مدام دير شوف دير مدام تعلم معاها لغة، ترفد حاجة كي تحبها تلحق لها، فاهم، كي تحبها تلحق لها. انا حبيت نتعلم اللغة، قلت انا بلاد باش نقدر نعيش فيها ونكومينيكي فيها وندور زربوطي فيها لازم نرفد لغتها. بزاف يقول لك لا ما نعيش في الالمان لغتهم واعرة ولغتهم صعيبة، ايش منها اخو، تحب حاجة الناس يروحوا la Chine يهضروا شنويه، chinoise normal. بس اليامات الاولين صعيبة شوية، تعرض للعنصرية، تحب ما على باليش تشري حاجة، تشري شغل، تسقسي على car، تسقسي على train، تسقسي على كاش ديسكو، حرشوا بيك خو، ما على باليش تبالك عندك شهرين في الالمان ولا 3 شهور. دير في بالك في بلادك، عايش في بلادها، ما تعرفش تحكي لغة، ما تعرفش تحكي لغة يديرك تحريشه. c'est pour ça الله اعلم كي دخلت للراب بديتها direct ب l'allemand. راك تغني الراب دوك. انا نغني راب. كيفاش جاتك l'idée؟ احكي لنا كيفاش بانت لك تدخل للراب. دوك انا l'idée ديالي كيفاش دخلت للراب، ماشي انا كنت حابب ندخل للراب، الراب هي هواية، كنت نشكي همي نشكيه في ورقة ونشكيه لربي. بصح كي كنت نخرج برا على ال style caractère style تاعي من برا شغل يعتيري الناس حبسوك في طريق يقول لك يا خو انت rappeur، les Allemands والله يا les Allemands les dreads ما عندهمش حتى هذيك يا خو، شغل les dreads منا، وانا كنت نلبس les dreads نلبس حاجة انتيك نقيل باش ما تحقرش، parce que حراق وما تلبسش مليح تحقر، فاهم، في ال monde كامل كنا نقولوا في الجزائر بالك تحقر، لا المظاهر خداعة وهذه ما كانش منها، ما تلبسش مليح يحقروك تما، surtout الا كنت حراق. علاش تو انا حراق نلبسو الماركة؟ risqué باش نلبس الماركة باش ما تحقرش يا خو، ما تقدرش تحبسو انت لابس لك 1000 اورو تحبسو انت بوليس تحبسو في الطريق، ما تحبسوش خو contre. قلت لك يا خويا هكذا نسكسي نقولوا ما نعرفش ما نديرش الراب، ما نحكيش allemand. قول لي منين نتايا؟ فاهم كنا معايشين كوارت مدرحين فرنساويين، فاهم؟ قول له بلي انا من فرنسا، انا algérien فرنسا، فاهم؟ تقول له توري له بلي يا تغني غناء تاع روابا فرونسيس، فاهم؟ بعد وليت تدخل لي في راسي. 2018 حكمني السيد في الطريق، انا عندي فيديو في فيسبوك. 2018 كان عندي عام ونص، قريب عامين في لندن. freestyle في الطريق حبسوني des Allemands، فيلموني، قال لي تغني راب؟ قلت له اه نغني الراب، شغل درت confiance في روحي. جبت التليفون فيلماني freestyle freestyle en allemand. جا هكذا spontanément؟ لا freestyle لا، كنت déjà ماركيه، كنت ماركيه. علاش بزاف les questions ما تبقاش تقول له بك انا غير français français، non خو. قال لي ودي ما يفهمش لغتك، ما تقدرش تقول له عربيه. تسمى درت هذيك الحاجة واش راهم حايبينها هما. وزدت الحاجة اللي عاونتني بزاف هي انه كان شغل في الشهرين الاولين، 3 شهور الاولين، ما تعرفش حتى العام ما تعرفش تهضر اللغه، تسمى يحرشوا بك، يقول لك ليك ما يعرفش يهضر اللغه. درتها في راسي، قلت شوف شفت هذا القوم، باذن الله باذن الله وباذن الله هذا الانسان اللي حقروه اللي ما يعرفش يهضر اللغة او جاي وقت يولوا يسمعوه. تسمى دوك انت داير الغناء ليهم، spécialement ليهم وتاوعنا باينة اللي يحبوا. تاوعنا انا ماذا بيا يعني كيما بيبي غانغ موراد. شغل هكذا، انا ماذا بيا ندير zwei Kultur، يعني zwei Kultur حب يقول جوج les cultures، algérien allemand. ما كاش. قال لك بلي بزاف كان rappeur algérien من قبل غنى، بصح ما كاش واحد حراق راح في لغة وغنى بها غنى en allemand. Non، كاين فرنسا، كاين سولكينغ دارها. سولكينغ دارها oui، ومن سولكينغ في الالمان ما كاش سولكينغ، كاين فرنسا سول. كاين مافري بوي من بعد. كاين مافري بوي، علاش لا؟ ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. خويا ماذا بينا دوك الناس اللي حتشوف l'interview هذا يتبعوا مافري بوي في يوتيوب، انستغرام، نخلي لهم في ال description les liens. وان شاء الله باينة parce que راك تمد qualité شابه و histoire مليحه، و même الناس اللي حتحب تتعلم l'allemand يجيو يسمعوك، même الناس اللي تحب الالماني يجيو يتبعوك، و même ملاحين يطلعوا حراقه باش يديروا objectif في راسهم. هذه لا لا زيد قول لهم تاع في l'affaire. يا رايح وين مسافة تروح تعيا وتولي، بلادنا تبقى بلادنا. واللي عنده حاجة في راسه، انا خطيكم من البوطيات نصي، اللي حب يروح l'Europe كاين بزاف وسائل، خطيك من البوطي، كاين بزاف وسائل تقدر تلحق بهم اوروبا. بزاف بزاف بزاف، ونتمناو لاي انسان نجاح. وكي تلحق تما واش لازم دير؟ كي تلحق تما objectif. objectif direct كبر ما باش تزوج. تزوج. objectif تاعك وراقيك، كي يكون عندك وراقيك تعرف تشوف والديك، طلع ما تجي والديك. ناس طلع والديك، تقدر دير واش تحب. objectif تاعك دير خوارق. ان شاء الله. ان شاء الله يا خويا عمر، تهلا في بارك روحك. الله merci فيك. beaucoup خويا، يعطيك الصحه. عز.